صدق لو قالوا الرجال يتزوج بفاتحة مرته. كافي كافي هيك تسوين بنفسك، قلت لك اليوم اطلقك وراح تخلصين. ظلمني وقهرني ودمرني. سودة علي، ادري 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 كل شيء اعرف، بس صدقيني اليوم تخلصين وراح ترتاحين للابد. اقلش بس اخاف اظل بلا زواج. يا معودة القالك احسن مني، هو اللي مثل رجلك بسهولة يلقى الاحسن. ها يا ابو زهور. نعم. هاي موكلتك؟ نعم سيادة القاضي. شنو قضيتها؟ طلاق. شنو اسمها؟ رشا. رشا. رجلها موجود؟ اي نعم موجود. يابا رجل رشا. لا هلا ولا مرحبا. سويتيها ها؟ ورفعتي قضية طلاق؟ خلاص شربي. اي طلقها، واليوم تطلقها. يا اخي شنو لزقت؟ ما اريدك. ما تريدوني؟ اقولش هاي امك بس مسوي عملية تجميل ولا شنو بالضبط؟ خلي حكيك وياها مو وياي. اي انا المحاميه مالتها، خلي كلامك وياي فقط. اقولش ترى هاي بس تريد تشتغل، حتى لو تطلقك وتخرب بيتك، المهم تشتغل تحصل كم فلس. قولي. قلت لك خلي كلامك وياها مو وياي. اليوم تطلقها تطلقها، وداعتك حتى الفلوس اللي بجيبك راح اخذهن. اقولش هذا شيخ عشيرتكم بس مسوي عملية تجميل ولا شنو بالضبط؟ احمد خلي كلامك وياها مو وياي. تمام. يابا شنو هالحكي هذا؟ ترى هاي قاعة محكمة. ممكن نعرف شنو اسباب الطلاق؟ عرايك 24 ساعة. كله من وراك. بالضبط. وبعد؟ هو ما تطبخ ابدا، ابدا ما تطبخ. دز دليفري. بالضبط نفس الحكاية، الظاهر متعلمتها من عندها مدري شنو. وبعد؟ واسرارنا كلها يم صديقاتها. غير صديقتها. يا بالضبط، هو قلت لك متعلمة انا. يعني هسه هاي اسبابك اسباب تافهة. يا معود وين اكو اسباب طلاق بيها؟ هذا اكثر هنا اسباب تافهة. يلا. يعني هسه شنو؟ ما بيكم مجال تتفاهمون؟ لا طلقها سيادة القاضي، طلقها. شوف اقول لك هاي صديقتك شعوبه بس مسوي عملية تجميل ولا شنو بالضبط؟ خلي كلامك وياها مو وياي. طلقها. ايش بيك؟ شنو حنيتي؟ بدي اقول لك اسكتي بس شوية، اصبري، طلقي وخلصي. معلش. هسه شنو اطلقكم لو لا؟ لا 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 لا, لا طلقها طلقها سيادة القاضي. هاي ايش بيك بس تطلقين قبل ما تخلص العدة يقوم يركض وراك، بس شوية صبري. ايش قد الغايب؟ 10 ملايين. 7 ملايين؟ يوم شو وقت صار 10؟ من كان الدولار نازل، هسه الدولار صاعد. اقول لك هذا ابو ال key card اللي يمكم بس مسوي عملية تجميل ولا شنو بالضبط؟ خلي كلامك وياها مو وياي. ما راح عمود الفليسات شو راح تخرب بيتك. طلقها يلا طلقها وخلنا نخلص. ماشي ماشي. هذا حكمت المحكمة بالطلاق. لا طلقني طلقني يابا تعوذي من الشيطان، استهدي براحتك، طلقني طلقني طلقني، ومن تطلقها تروح تبكي. حلا حالة. يابا هذا راح نطلقك؟ اعطيني هويتك. ها. هاي شنو زهور؟ شو لك علاقة؟ ورا ما تخلص إجراءات الطلاق زوجني أنا والمحامية، لأن هي حب حياتي، واللي صار خطة مدروسة من سنين. وأي مهر ما أريد. طبعا ما تردين. صدق لو قالوا الرجال يتزوج بفاتحة مرته.